جات الأيام الحلوة بسرعة. ربنا يا رب يديكوا تكون أيام مثمرة ويكون فيها فعلا توبة حقيقية، لأن الصوم الكبير زي ما قلنا وزي ما تعلمنا إن هو صوم التوبة. احنا بنتوب كل يوم بنصوم طول السنة، وكل وقت احنا بنطلب الرحمة من ربنا والتوبة، لكن هذا الصوم لأنه بينتهي بالصليب، والصليب يعني الموت والفداء والخلاص. فالفداء والخلاص من ايه؟ من خطيتنا، مش كده؟ وكمان لأن الصوم ده هو اللي صامه رب المجد يسوع عننا. يعني كل الأصوام في كوم، والصوم ده في كوم تاني خالص. ولأنه صاموا عنا. وليه صام عنا؟ عشان يغلب إبليس. فهذا الصوم اللي حصلت فيه التجربة لرب المجد من الشيطان على الجبل، وغلب رب المجد الشيطان في الثلاث تجارب الكبرى، وهم أساس كل الحروب اللي بيحارب بيها الشيطان الإنسان. هو دخل رب المجد كإنسان يحاربه في الثلاث نقط اللي كلنا بنضعف فيهم وكلنا بنتحارب بيهم، لكن رب يسوع المسيح غلبه، وكانت الغلبة لينا، وكأنه عايز يقول لنا ما تخافوش منه، هيجي يحاربكم، لكن انتوا غالبين لان انا غلبت عشانكم. فالغلبة بقت لمين؟ لينا احنا. وده بيدينا باب للرجاء، يفتح لينا باب امل، ولا يمكن نيأس. ولاد ربنا بجد اللي شبعانين بربنا وليهم علاقة بربنا فرحانين بان ربنا خلصنا، وفرحانين بان ربنا هزم الشيطان عننا، وما يجيش في ذهنهم افكار بعض افكار الناس وافكار غير المسيحيين. احنا عندنا رجاء، احنا نؤمن ان الرجاء لا يخزى. مفيش حد في المسيح يسوع عنده ايمان ورجاء هيهلك. حتى رب معلمنا بولس الرسول قال كده، قال من كان عنده هذا الرجاء فليطهر نفسه، لأن الرجاء ده لا يخزى. ربنا مش هيخزيني أبدا، أنا واثق فيك يا رب. الثقة دي ربنا يضيعها؟ لا يمكن أبدا. وعشان كده مع بداية الصوم ندخل بقلب متواضع وقلب منسحق، زي ما قال المزمور، والقلب المنكسر والمتواضع لا يرذله الله. ندخل وإحنا مليانين ثقة إن الله بيحبني وقابلني، وبنعمة ربنا يديني قوة ونصرة، ويعلم يدي القتال وأصابع الحرب. عشان نوصل لده هبتدي النهاردة معاكم بمشكلة عندنا كلنا، ويمكن الكتاب النهاردة في إنجيل معلمنا مرقس أشار ليها، بس يعني إيه من تحت لتحت. هو جاب الخلاصة. الخطية اللي نفسنا نبتدي بيها ونحطها قدام عينينا ونجاهد فيها من أول الصوم وهي الفطور الروحي. الفطور يمكن يبان إنه مش خطية، يعني كسلت النهاردة صلي، ربنا يسامحني، ما نشغلش كتير، بقالي كتير مكسل وتعب، أصل تعبان، وأصل ما عندي، وأصل كاشف، وأصل مش قادر، وأصل فنوجد حجج وأعذار لنفسينا كتير كتير. الفطور يخليني أشوف نفسي كويس، ودي مشكلته. لو ترجعوا كده في سفر الرؤيا الإصحاح 3 لملاك كنيسة اللادوكيين، رب المجد قال له ليتك كنت باردا أو حارا، أنت فاتر، وأنا مزمع أن أتقيأك من فمي، أنا مش قابلك. ليه بقى؟ لأن ملاك الكنيسة ده كان شايف نفسه أنه كويس. هو شايف نفسه كويس، يعني شوية نعمل حلو وما فيش مانع ان شوية نعمل غلط،
وقاعد يقيس نفسه على نفسه. حتى كلمة اللوديكيين معناها كده، اللي حكموا أنفسهم بأنفسهم، حكم الإنسان لنفسه. ودي أصعب حاجة بقى، إن الواحد يقعد يبرر لنفسه يبرر لنفسه يبرر لنفسه، يوصل في الآخر لمرحلة فيها مفيش توبة، يدور عليها مش لاقيها. ليه؟ الحكاية هو شايف نفسه حلو، بس عندي شوية ضعف بس. يعني في فرق كبير قوي، ونميز ما بين واحد عنده رجاء وواحد عنده فطور. واحد عنده فطور متهاون، يعني يبلع لنفسه كل حاجة وعنده مبرر لكل حاجة، ويفضل قاعد في الخطية ويعني يمكن يلوم على ربنا كمان، ويقول له يا رب ما أنا بقول لك توبني وأنت مش عايز تتوبني. يعني ممكن توصل معاه لكده. لكن لما يكون واحد عنده رجاء، لا، شايف نفسه ضعيف وشايف نفسه خاطي وعارف ده، لكنه واثق في رحمة ربنا ومش بييأس وبيجاهد وبيحاول. فاللي بيجاهد وبيحاول ده ما عندوش، مش اسمهوش فطور. لكن اللي قاعد ما بيعملش حاجة، زي ما بنصلي كده في القطع بتاع صلاة النوم، بنقول توب يا نفسي عشان ما تبقيش على خطايا سرير الخطايا منطرحة وفي إخضاع الجسد متهاونة. هو ده الفطور، هو ده. عشان كده يجي الإنجيل بتاع النهاردة يقول لنا إيه؟ بص بقى، خليكم مدققين. علاج الفطور نمرة 1 تبقى إيه؟ مدقق. ليه؟ لو عثرتك عينك قال لك اقلعها، ده واحد إيه؟ طبعا ما يقصدش الكتاب زي ما عمل سمعان الخراز، لا، لكن يقصد عينين الشر. قال لو ايدك عثرتك اقطعها، لو رجلك عثرتك اقطعها، خير لك تدخل السماء وانت بلا عضو من الاعضاء دي منك انت تترمي في جهنم. عايز يقول لنا خليك مدقق، بلاش تتهاون. فالتدقيق يخليني ابقى حازم، لا دي ما تتعملش، انا دي ما ينفعش اعملها. وتبقى التوبة جاية بجاية فعلا من قلبي وبندم حقيقي، مش كلام، مش فكرة ان انا واقف بقول له اهو صوم جاي، اهو صوم هنصومه. طب صايمين ليه؟ صايم ليه؟ اوعى تكون صايمين عشان خاطر الكنيسة قالت في صوم، ولا اوعى تكونوا صايمين عشان خاطر اتعودنا نصوم، ولا اوعى تكونوا فاكرين ان ربنا حطوا فريضة علينا لازم نصوم. هنعمل ايه؟ ربنا قال لنا نصوم فبنصوم. احنا ما عندناش ولا دي ولا دي ولا دي. الصوم ده وسيلة ربنا اداهولنا علشان عارفنا ان احنا مش هنعرف نتصلح من غيره. ليه؟ عشان ما سيبش نفسي لنفسي، عشان ما اقعدش متراخي. فلما يكون في وصية بتقول لي لا ما تعملش دي، ارجع نفسي عليها. لكن تخيلوا لو ما فيش وصية هيبقى شكلنا عامل ازاي؟ اعمل كل حاجة، خلاص الحكاية سداح مداح، مش فارقة كتير. عشان نعالج الفطور عندنا 7 نقط بعد التدقيق. يعني احنا بنتكلم التدقيق ده قالوا الكتاب النهاردة ده المفتاح، فكلنا متفقين عليه. لكن علشان نعمل خطوات عملية عندنا 7 خطوات عملية. أول خطوة فيها إنك تعترف قدام ربنا وقدام نفسك بمشكلتك. يعني مشكلة كبيرة إن أنا شايف نفسي كويس. مشكلة أكبر إن أنا ببرر لنفسي أكبر وأكبر. مشكلة إن أنا مش شايف إن أنا عندي مشكلة. وأنت لو مش شايف إنك فاتر أنت مش هتعرف تقوم. وعايز أقول لكم يعني احنا بنسمع سير القديسين وبنقراهم، هنلاقي ودي نقطة من ضمن النقط اللي هنتكلم عنها من ال7 نقط. نشوف ولاد ربنا القريبين منه اللي عاشوا حياتهم ليه، اللي قدموا حياتهم ليه، حياتهم مختلفة وفيها قصص كأنها يعني حاجة فوق الخيال. نلاقيهم بيصلوا أوقات صلوات كبيرة، يصوموا أيام كتيرة، يسهروا في الصلاة ويفضلوا واقفين، ونسمع عن اللي كان بيربط شعره، ويسمع عن اللي كان بيقف من بالليل لغاية الصبح لما الشمس تيجي في وشه ويعاتبها انها خلته يفصل الصلاة، ونسمع قصص. ايه دول كانوا حارين بالروح، بس طبعا مستويات.
مستويات مش يعني لسه احنا يعني احنا لسه ما دخلناش الكي جي 1 قصادهم طبعا. يعني ايه واحد من حبه لربنا يعيش طول حياته على عمود؟ انتوا متخيلين؟ عارفين العمدان بتاعت المعابد زمان؟ حد فيكم اللي راح الاقصر واسوان كده يلاقي المعبد العمود فيه كبير، دورانه كبير خالص. فكان يختاروا عوامود من العواميد دي المتكسر ويطلع فوقيه يعيش فوقيه ما ينزلش، واكل شارب نايم بيصلي قاعد على العمود. حتى منهم كان النهارده جت سيره القديس سمعان العمودي، ده من قديسين كنيستنا. انت عامل ليه كده؟ انت متخيلين يعني حتى ابسط الراحه انه يعني يبقى فيه لا ده لو غفل كده يقع من على العمود يموت. فعايش حياته طول عمره كده. ايه ده؟ بيعملوا ليه كده دول؟ وكانوا مستحملين ازاي؟ لانهم كانوا حرين بالروح، ما كانش عندهم الفتور. قصة الفتور دي عندنا احنا يعني الغلابة الخيبانين. فنفضل بقى الواحد فينا يراجع نفسه، انا فعلا عندي فتور ولا لا؟ انا حياتي ما فيهاش حرارة؟ انا صلواتي فترة؟ انا بقرا الانجيل؟ انا ما زال قانوني الروحي فاتر؟ ما زلت معمله واجب؟ انا ما زلت لغاية دلوقتي ماشي بعرج بين الفرقتين؟ انا قلبي منقسم؟ انا شوية كده وشوية كده؟ ولا انا عندي فطور اعترف بيها؟ دي نمرة 1. وقف قدام ربنا وقول له يا رب ساعدني عليه. نمرة 2، أسباب الفطور غالبا حاجة من 2، يا خطايا يا إهمال. واحد متساهل، يا إما خطية حتى لو كانت صغيرة لكن أنا سايبها وبرعاها ومخبيها ومخليها هتجيب لي الفطور. طب علاجها إيه؟ نقطة نمرة 2 بقى، التوبة والاعتراف. اعترف بيها قدام أبونا. سر التوبة والاعتراف يعيد النعمة، يرجعها تاني. فلو أنا مش بعترف هتلاقي دايما في حاجة ناقصة، وتلاقي دايما في نعمة كده وقوة أنا مفتقدها، أنا مش لاقيها، نفسي أخد دفعة عشان أطلع، عايز ربنا يزقهاني. دي في سر التوبة والاعتراف. تخرج مغسول ونخرج واخدين نعمة جديدة، والنعمة فينا ابتدت تشتغل أكتر. ليه؟ لأنها كانت خطوة الاعتراف دي خطوة جدية. أنا أعلنت أمام الله في حضور أب اعترافي إن أنا جاي راغب في التوبة. فما فيهاش دلع، لا ده خلاص واحد من جواه. عشان كده نفسي بجد إن احنا في الاعتراف ما نعملهوش روتين، وما نعملهوش بس عشان خاطر راحة لضمايرنا. لا، جاي تضحك على مين؟ على مين؟ يعني ان كنت داخل تقول كلمتين وخلاص بس عشان ابونا يقرا لي التحليل، هو انت كده فعلا خدت الحل؟ حل ايه اللي خدته؟ الحل ده بتاخده من الله عن طريق ابونا ده اللي وكله. طب لو انا جاي مش تايب ومش معترف وبقول اي كلام، او قلت شويه صح وخبيت الباقي، ويا ابونا حللني وداخل اتناول انا ابونا يقرا لي التحليل، هو ربنا مش شايف قلبك؟ مش شايف اللي جواك؟ بنضحك على مين؟ بنضحك على نفسينا، ما بنضحكش على ربنا. لكن الاعتراف الحقيقي اللي من قلبي بجد، اللي فيه صدق في الاعتراف وقاعد بعترف بمنتهى الامانه، ترجع التوبه تاني في قلبي، وترجع النعمه تاني، ويعيد ربنا النعمه ترجع تشتغل في قلبي من تاني. نمرة 3، لازم يكون ليا قانون روحي بسيط لكن ثابت. يعني مش بصلي وقت ما اصلي، واقرا وقت ما اقرا الانجيل، واتناول وقت ما احب. لا، خلي في قانون روحي. صلاة كل يوم حتى لو كانت صغيرة بس مستمرة وثابتة. ليا اصحاح او جزء من اصحاح بس ثابت، وكل يوم انا مواظب عليه. لو عملت ده انمو في النعمة بنعمة ربنا، والفطور يبتدي يخرج مني. لكن مرة بصلي و10 لا، ده فطور. بقرا في الانجيل مرة و10 لا، ده اسمه فطور.
ماليش قانون روحي ثابت، ده فطور. نمرة 4، شوف الأسباب بتاعة الخطايا اللي بتدخل لك، يعني الأبواب اللي الشيطان بيدخل لي منها إيه هي وأقفلها. ده ممكن يكون الواحد قعدته على السوشيال ميديا لفترات طويلة وبيقعد طول اليوم وسايب نفسه بإفراط قدام الموبايل، يكون سبب من أسباب الفتور الروحي. طبعا فتور روحي، بس ده بلاوي زرقاء. ده أنا لو ما كانتش خطية تقع قدام عينيا هيبقى وقت ضايع أنا بضيعه، هيبقى نميمة، هيبقى إدانة، هيبقى كلام لا يليق، هيبقى واحد بيفتح وداني على كلام مش حلو، هيبقى مش عارف مجموعة دخلوا يشتموا في حد وأنا دخلت زط في الهيصة، أو ولا ده ولا ده، ولا ما بعملش حاجة خالص، أنا بقعد أتفرج. مصيبة أكبر. عصرنا ده عصر سيء من أسوأ الأزمنة احنا فيها دي. ويمكن زي ما قال الكتاب فعلا تأتي في الأيام الأخيرة أزمنة صعبة، مفيش أصعب من اللي احنا فيه. فما نبقاش منقضين وراء أي فكر وسايبين نفسينا قصاد الموبايلات وقصاد السوشيال ميديا والتلفزيون والنت وسايبين نفسينا. ده سبب خطير من أسباب الفتور. أنا عارف إن هو ده أقفله. علاقة معينة أقطعها، أصدقاء أقطعها، قاعدة ما تمجدش ربنا وبتجيب لي فتور بلاش منها. وأفضل شيء نعمله في الصوم ده هي الحتة دي، عشان أفكركم بالكلام اللي كنا بنقوله السنين اللي فاتت. قلنا إن كل صوم حامل نعمة، كل صوم حامل نعمة. عشان أقدر أخدها لازم أدخل جوه عمق الصوم ده وأعيشه. وقلنا إن كل صوم ليه مناخ. إيه المناخ بتاع الصوم الكبير اللي بيخليني لو دخلت فيه أخد نعمة الصوم الكبير؟ في حاجة كده لو عملتها هدخل جوه الصوم الكبير. حاجة عملها المسيح. لا، رب المجد يسوع لما صام راح فين؟ وانفرد في لوحده في الجبل. يبقى المناخ اللي ربنا عايز يعلمني فيه لما تيجي تصوم، انعزل، اقعد لوحدك، اهدى. فالهدوء والبرية هي ده مناخ الصوم الكبير. عشان كده كانوا لما تلاقوا الأديرة كلها والدير بتاعنا يجي في الصوم الكبير يروح عامل ايه؟ تراخ قافل، خلاص مفيش اي استقبالات، مفيش اي استثناءات، عشان الصوم الكبير. كل الأديرة كده. وده كان زمان أديرة الرهبان في برية الأردن وناحية أورشليم وكده، كان الرهبان يطلعوا يسيبوا الأديرة ويطلعوا في براري فلسطين 40 يوم، ما يرجعوش الدير غير بعد الصوم ما يخلص. لأن هم عارفين إنه مش هعرف أخد النعمة غير لما أهدى. طول ما أنا سايب نفسي في الدوشة أنا عمري ما هدى. طب قاعدين عمالين نحكي ونتكلم وبالتليفون بالساعات، وقعدات ما تمجدش ربنا، والقعدة اللي قدام البيت اللي سيئة جدا. لو أنا سايب نفسي كده أنا هعرف أستفيد من الصوم؟ استحالة. أنا هخرج من الفطور ولا هنعرف نقوم منه. تقولي هيبقى في حرارة روحية ولا هنشم ريحتها؟ نجيبها منين؟ لما أنا سايب نفسي، أنا قاعد قعدات ومضيع وقتي وداني وكلام وحاجات صعبة جدا مضيعة يومي. اقفل. كل الأبواب دي لو اتقفلت صدقوني، بص النار ينفع تقيد وحواليها هوا عمال يخبط فيها، لكن لما نقعد نحاجة عليها كده تبتدي النار تشتعل، وكل بقى ما أكلها أكتر كل ما النار تقيد وتزيد. نفس الحكاية. احنا قلنا كام نقطة كده؟ أول واحدة، أشكركم لسه النار ما تولعتش. أول واحدة قلناها أعترف قدام ربنا وقدام نفسي إن أنا عندي فتور روحي، أنا عندي المشكلة. نمرة 2 توبة والاعتراف، ونأكد على الاعتراف دي، الاعتراف اللي بجد. نمرة 3 قانون صغير لكن ثابت. نمرة 4 أقفل الأبواب اللي بتدخل منها الخطية لي، سواء كانت حاجات ظاهرة أو غير ظاهرة. نمرة 5
اقروا كتير في الصوم الكبير سير القديسين. يعني يقول كده القديس ماري إسحاق السورياني، يقول قول حلو قوي، يقول شهية هي أخبار القديسين كالمياه للغروس الجدد. زي الزرعة الجديدة لسه زارعها، أول لما يزرعها الفلاح يعمل إيه؟ يرويها، مش كده؟ في بعض المزروعات يتروي في الأول ويسيبها فترة طويلة ما يرويهاش تاني خلاص. بس كل الزرع لازم في الأول يتعمل له إيه؟ يتروي، لأنه جذوره محتاجة مية. أخبار القديسين زي المية للنبتة الجديدة، وإحنا اهو نقول يا رب حطنا نبتة جديدة يا رب. ممكن ترويني، يقول لك طب اتروي ازاي؟ يقول لك شوف اخواتك عملوا ايه، شوف القديسين عملوا ايه. دول كانوا يعني زيك، هم كانوا اقل منك ولا كانوا اكتر منك ولا كانوا زايدين عنك حاجة؟ بالعكس كانوا زينا بالظبط. احنا كنا لسه بنعيد امبارح بعيد استشهاد شهداء ليبيا، مش كده؟ ناس يعني هم زينا بالظبط، شكلنا وطريقتنا وعيشتنا وحياتنا وعصرنا وكل حاجة، صاروا قديسين وشهداء أمام الله. فأنا لو ابتديت من دلوقتي، ابتدي في الصوم الكبير ده، حلو قوي بقى ان انا اخدها كده تدريب، كل كده كام يوم اقرا لي سيرة من سير القديسين، اخدها فيها يومين 3 4 كده، اخلصها الاقي نفسي بقول ياه، وتتجدد جوايا شهوة الله وشهوة الملكوت، وابتدي الفطور يتشال مني، والاقي نفسي بقيس نفسي زي ما كنت بكلمكم من شوية. القديسين عظام ايه اللي عملوه ده؟ عاشوا ازاي بالطريقة دي؟ نفذوا الوصية ازاي؟ حبوا ربنا من قلبهم ازاي؟ عملوا ايه عشان خاطر قلبهم يلتهب بحب الله ويبقوا كل حاجة تحت رجليهم رخيصة قصاد حب ربنا، مش عايزين حاجة تاني، ويسيبوا كل حاجة. وتلاقوا بقى قصص جميلة. الحاجات دي تخليني اتشجع واتحرك اكتر. نمرة كام اللي جاي؟ نمرة 6 ولا 7؟ لا 6. طب نقولهم تاني يلا عشان نحفظهم. 1 اعترف قدام ربنا وقدام نفسي بالمشكلة. 2 توبة والاعتراف. نمرة 3 قانون روحي صغير. نمرة 4 انعزل وابعد عن الحاجات اللي بتدخل منها الشيطان اللي هي الخطية. نمرة 5 اقرا سير القديسين. نمرة 6 بقى صلوا باستمرار واطلبوا نعمة الروح القدس. هو مش قال لنا بدوني لا تقدروا ان تفعلوا شيء؟ كل ما انا ماشي في السكة، طول ما انا عايز اوصل انا ماسك فيه، وزي ما قال المزمور لانه تعلق بيا فانجيه، ارفعه لانه عرف اسمي، يدعوني. انا بقى مش عايز غير كده. حد تاني عايز حاجة تاني؟ مين يديني ده كله؟ الروح القدس. الروح القدس هو اللي يحركني، هو اللي يقويني، هو اللي يسندني، هو اللي ساكن فيا، لانه هو جوايا، كلنا اخدناه وسكن فينا روح الله وصرنا هياكل لروح الله. فلما انا ابقى ليا شركة مع الروح القدس، الروح القدس يبتدي يعمل فيا. حتى معلمنا بولس الرسول قال لنا لا تطفئوا الروح. وايه اللي يطفي الروح؟ الفطور والخطية بتاعتي. لكن لما اجي ارجع بقى تاني اطلب روح من نعمة الله واقول له يا رب يسوع ساعدني، يا روح الله املاني، يا روح الله قدسني، يا روح الله تعالى ادخل مخدعي، خليني ابقى فعلا في المخدع انا واقف امامك، ويبقى مخدعي مشبع ليا. يا روح الله تعالى معايا القداس، عشان لما اجي اصلي قداسي يبقى قداسي ده قداس مختلف، مش انا رايحه بس وسط اخواتي وخلاص وانا سرحانه وانا بعيده عنك. انا عايز ابقى معاك، تبقى جنبي، تلهب قلبي وتفتح عيني وتفتح وداني، اسمع كلمتك واتقدس بيها، وابتدي اطلب نعمه روح ربنا. اخر حاجه الرجاء اللي قلته في الاول اللي كنت بتكلم فيه. هنتحارب هنقوم ماشي، بس هيبطل عدو الخير يحاربنا؟ مش هيبطل. لكن عندنا رجاء، عندي رجاء، عندي ثقة في ربنا. هيجي يوم وهوصل بنعمة ربنا أوصل. وافتكروا بقى القول الجميل وهختم بيه اللي قاله القديس ماري إسحاق السورياني، قال خير لنا أن نحيا في الجهاد على أن نموت في السقوط.
أعيش وأنا بجاهد، وإحنا بنعمل ال7 خطوات دول على أن أنا أموت وأنا في فطوري وفي وقوعي. ربنا يعطينا صوم حقيقي مقدس، حقيقي مشبع، حقيقي مملوء من النعمة والبركة والحياة المقدسة، ونفرح بقيامتنا كلنا مع رب المجد يسوع لإلهنا كل المجد من الآن وإلى الأبد. آمين.